السلام عليكم، مرحبا بكم معايا مرة اخرى في القناه، فيديو جديد. كنتمنى يا ربي نلقاكم بصحة جيدة وبالف خير. اول مرة كيشاهد قناتي، قناة التغذية الصحية مع حنان، معكم حنان، اخصائية في الحمية والتغذيه العلاجيه، diététicienne nutritionniste. كنقدم على القناة كل ما يخص التغذية الوقائية العلاجيه، نصائح، وصفات، روتينات صحية تحفيزيه في اطار اسلوب حياة صحي. كما تنقول لكم دائما ما امكن. donc بديت معكم الفيديو هنايا، غندير واحد كويس داتاي وعاد نكملوا الفيديو. donc هذا الشيء راه الاخر د la journée، يعني ماشي هادشي باش بديت الفيديو، غير درتها لكم كمقدمة. هادي شي يوم السبت، 5 ايام ما شربتش اتاي. شربت le thé matcha، ولكن اتاي ما شربتوش هكا بنعناع الله ما شربتوش. ودابا تشهيتو، راجلي قال لي دير لنا كويس ديال اتاي، فغادي ندير كويس ديال اتاي هكايا ونحطوا شوية ديال مكسرات هكا مورا الغديوه وصافي. هنا غادي نشارك معكم اليوم روتين اللي هو صحي، فيه تقديه وفيه سلطة صحيه، الشيفلور بدون قلي، بالبيض ما كيكونش مقلي، مع الصلصه اللي كترافق هذاك السلطه، و كيفاش رتبت الخضرة ديالي. خليكم معايا حتى الاخر. يلا قبل ما تبداو الفيديو، commentaire زوين بحالكم اكيد، والقليبات ولايكيو هذا الفيديو. المهم هذا هو باش نشربوا كويس ديال اتاي ديالنا. بطبيعة الحال ماشي بوحدي، جوج ريجبوند كانت قلت لكم صوباتها اختي، صوباتها لي اختي، والفقيقصه تما الفقاس يعجبني، واتاي منعنع. يا سلام، ما شنو هنايا، يا سلام. يلا نبداو الفيديو ديالنا. وكما موالفه كنشارك معكم دائما التقديه ديالي ديال الخضر، لا مشترياتي من الخضر مع الاثمنه. اليوم السبت غنشارك معكم شنو تقديت. دابا ها نتوما 11 الا ربع، مشيت حتى كنت حطيت بنتي في ال lycée، مشيت شويه، مشيت تقديت، مشيت اسواق السلام، ضربت فيه دوره، شفت شنو كاين. قالوا راه فيه des promos زوينين في des articles وهذا، لقيت la promo صراحة حتى حاجة. صافي مشيت. كاين اول حاجه مشيت للجوطيه. انا راه ملي كنمشي نتقدى كنمشي ها وها. مشيت للجوطيه حيت مشيت على ود هادو، خديت الجرجير وخديت les pousses d'épinards، هادو الوريقات ديال الصبانيخ صغار، كنستعملهم هكا في السلطة ونستعملهم حتى في العصير البنات. voilà، والصبانخ هادو ديروهم سلطة. الناس اللي عندهم فقر الدم ما طيبوهمش، الناس اللي عندهم فقر الدم ديروا هاد الورق هاد هادو حيت يكون فيهم غني بالحمض الفوليك، ديروهم مع قطيبه اللحم ديال الدجاج ولا خصوصا مع الكبده وشوية ديال الفلفله باللوان، ها نتوما تستافدوا من الحديد. donc ماشي 15 درهم، عفوا 12 درهم، 12 درهم، 12 درهم. المهم انا عزيزي عليا ورق الخضر الورقية ومزيانين بصفة عامة، ناكلهم 3 مرات في الاسبوع. شنو خديت؟ خديت ال cornichon. بدات لقيت ال cornichon بشحال؟ 14 15، واقيلا حتى هو 12 درهم، ما 13 درهم. المهم نقدر نديرو هكا في la salade، كيجي غزال صراحة وكيجي بنين ولذيذ. هذا الخيار هكا الصغيور. المهم انا نخلي لكم الخضرة هكا تشوفوها. انا كنقول لكم الاثمنه باش تاخذوا فكرة. حنا في المحمدية كنشريو من الجوطيه، والخضار اللي كنتقدى من عنده حانوت كنتقدى من عنده. المهم خديت قزبور معدنوس، خديت 2 دراهم. les tomates cerises لقيتها ب 12 درهم، خديت هاد الكمية ما عرفتش. المهم عند الخضار خلصت 43 درهم. غنوريها لكم، 43 درهم في هاد الميكا هادي. هادشي اللي غادي نوريكم دابا انا ونقول لكم الاثمنه. صراحة الاثمنه شوية طالعه ولا بزاف، كله ماشي شوية. المهم خديت les tomates cerises انا هذا قلت لي حقق لي هذا، غنستعمل منها ان شاء الله اليوم وغدا. كتعرفوني انا عزيز عليا دائما نتقدى الخضرة، المهم نتقدى داكشي يكون طري. خديت شوية اللوبيا خضراء، اللوبيا خضراء دايرة خذوا ليا 280، 280. خديت شوية بغيتو في la salade. شوفوا الخضر الخضراء، شوفوا خضر ورقيه، الخيار الصغيور، ال cornichon. شنو عاوتاني؟ واخا دابا راه ماشي وقتها، ولكن قال لي راجلي لقيتيها جيبي شوية ديريها لي في طاجين، ولكن ما غاديش ندير طاجين دابا، هي غادي يديروا لي غدا، نديروا لي اليوم في العشاء. المهم ما عرفتش. خديت جلبانه دايرة 500 ريال، خديت هاد الكمية هادي حيت الجبانه كناكلها انا وراجلي. المهم شوفوا واخا تكون حاجة غالية. مثلا بغيتوها خذوا الكمية اللي غتاكلوا، ماشي بالضرورة تاخذوا كيلو. هكا كندير انا، تكون مثلا واحد الحاجة ما قدرتيش تستغني عليها في غلاء الاسعار، ضروري مثلا بعض انواع الخضار ولا ضروري يكونوا عندك في النظام الغذائي ديالك، فما تشريش كمية كثيرة اللي غادي تضيعيها. شري الكمية اللي كتاكلي مثلا انت اولا انت وراجلك او انت ووليداتك، استهلكيها، ومثلا مرة في السيمانة، مرة اخرى عاوتاني. راه من كتقسموها مثلا بحال دابا مثلا نقولوا الجلبانه، واخا ماشي نقول لكم شنو تشريو جلبانه، جلبانه ب 500 ريال الكيلو، انت غادي تشري كيلو وديرها في الطاجين، حيت في الطاجين تديري كويس الجلبانه تيعطي البنه، وزيد معاها بطيطه، خيزو، قرعه خضراء، بسباس، وهانتي مخضره واكله جلبانه. هنا خديت القرعة خضراء باقا بالورقة ديالها. تخيلوا القرعة خضراء البنات دايرة 14 درهم، 280. المهم انا ما عرفتش هنا شحال، المهم تنعبر تنقول ليه حقق ليا، كنعرف la quantité اللي باغا نستهلك في داري كناخذها. ايوا خديت الشيفلور داير 10 دراهم الكيلو. ايه ما خديتش البروكولي، نسيتو، كيتسحب لي باقي عندي ونسيت بانني درت به لا البارح la soupe. وخديت الخيار داير 8 دراهم. شفتوا الخضره طالعه. وخديت هاد الخس من سوق تجاري كبير، هذه خديتها ب 8 دراهم، 7 دراهم 95 سنتيم، حيت هذا الخس الروماني كيعجبو وليداتي، ما كيجيهمش مر، كيعجبهم وكياكلوا فيه. donc اليوم غداتنا الربيع الربيع الربيع، ولينا قنيه. شنو خديت عاوتاني؟ خديت les champignons. طبعا عارفين دابا ولفت دابا حنان ديالتها، هادو دايرين 55 درهم الكيلو. وخديت بطيطه صغيرة، هذه حيت كيبغيوها بواحد الطريقة في الفران كنديرها لهم، حيت حتى هي ب 7 دراهم و95 سنتيم الكيلو. donc هذه الخضرة اللي خديت اليوم. وشنو خديت؟ جبت معايا شنو جبت معايا؟ خديت معايا جوج ديال ال yaourt nature، جوج ديال الياغورت طبيعيين، باقي عندي واحد جوج. نسيت ما خديتش بيرلي مسوس، ماشي مشكل. هذا كنبغيه للصلصات وحتى les gratins. وخديت معايا واحد هذا كريم، هذا ديال جوده نيت crémé vanille، هذا بغيت ندير به، بغيت ندير رايب، شهينا الرايب. صافي هادشي اللي كاين. donc انا غادي ندوز نرد كل حاجة بلاصتها. درت déjà الروز يتسلق حيت باغا نصوب واحد la salade، une grande salade بحال هكا، ووليداتي كيعجبهم معاها الروز. نرد كل حاجة بلاصتها وانتم معايا. الدجاج ديالي تشوا، هاد البطاطا ديالتي غسلتها مزيان ومسحتها، ماشي مسحتها حكيتها حيت كنستعملها بالقشور ديالها. الخضرة قديتها في هذا les barquettes صغار ولا هاد les petites boîtes. هنا عندي السبانيخ، اللوبيا خضراء، لوبيا خضراء نقيتها. بحال دابا انا غدا محتاجه اللوبيا خضراء، ما محتاجاش عاد نتعب معاها. صافي اليوم بارك الله يجعل البركة، نتعب في الصباح بركة عليا. نتوما الساعة دابا شحال ولات تكون قبيلة؟ شحال الساعة دابا؟ شحال الساعة؟ 12 قل ثلث. هنا جليبينه ها هي راه كافياني انا وراجلي. المهم ما غنحرمش راسي انا وياه، ما غاديش ناكلو منها اصلا بزاف، ما خصناش ناكلو منها بزاف. وعندنا هنا الجرجير حتى هو غادي نغطي la boîte، ال champignons حتى هو نقيتو، الشيفلور حتى هو ها هو نقيتو، واحد الكمية اللي استعملتها غادي نديرها ندير شي حاجة فيها في الغدا. وهنايا عندي القرعة خضراء غسلتها حتى هي ومسحتها ودرتها في la boîte، وعندي الخيار، وعندي باش غادي نصوب السلطة. déjà الخس راه ليها القزبور ومعدنوس la même chose. هذاك ال cornichon ها هو كتشوفوه مع tomates cerises والخيزو. هادشي اللي غندير في la salade. الخس ها هو حيت ديك الورقة دازت تما. وعندي في la salade نيت غادي ندير اوراق الجرجير والسبانخ. المهم غديوه اللي هي صحيه، نخرجوا على المعتاد، روتين يكون خارج على المعتاد. صافي انا غنشكل السلطة ديالي. عندي كما قطعت الخس، tomates cerises. عرفتوا هذا الخيار ال cornichon واعر واعر، هذا الخيار صغير احسن بزاف من الخيار الكبير. السبانخ والجرجير ولا جرجير وشوية ديال الخيزو محكوك. الروز غادي نخليه بوحدو، ما نخلطش الروز مع الخضره، الروز يهزوه بوحدو. وغنصوبو la vinaigrette. donc غادي نفرشو الخس كامل باش كلشي يهز نفس الحاجة. voilà la roquette ولا الجرجير، نديرو ورق الصبانخ. هادشي راه كياكلو حتى الوليدات، ما كاين حتى مشكل. ملي كتمشيو لشي resto بين قوسين واعر فخم، كيعطيكم واحد la salade فيها la roquette نيت الجرجير واوراق الصبانخ، شوية ديال les tomates والموتزاريلا، وكتكون بالثمن. حضروها في ديوركم. هلو ندير les tomates cerises هكا، راه يديروا لكم معاه هكا، وديروا هذوك les موتزاريلا كويرات داك الصغيورين، ويزيدوكم زيت العود مع ال basilic مع داك ال vinaigre، الخل البلسمي. Le vinaigre balsamique. وهانتوما سلطه، واو، تقدروا ديروا شرائح ديال الدجاج مشويه. صراحة هذا بنين، جبتو ولكن ما غاديش نخللو، ناكلو حتى الغدا الا رجعت ونجيبو باش نخللو ونديرو هكا غير شويه. المهم salade multivitamines. وانا نحضر معكم la vinaigrette. المهم انا ما غاديش ندير الجبن. الالوان كتشهي. درت هنا ياغورت طبيعي، ندير معاه شوية د المليحه، ندير واحد المعلقة كبيرة ديال ال vinaigre balsamique، شوية ديال الاعشاب المنسمه ولا الحبق اللي عندكم. انا عندي هنا مزيج، شوية ديال البزار. هذه اختياريه، نتوما ما ديروهاش ولا مرضى السكري ما يديروهاش. المهم انا كتعجبني مالحة حلوه. تقريبا واحد نص معلقه صغيرة ديال العسل. المهم بنات، انا درت pot واحد، غندير يعني حك ونص. انا ولادي كيبغيو la sauce. Et voilà la salade ديالنا، كنتمنى تعجبكم، تاخذوها فكره. donc هذه راه مشبعة ومغذيه لمريض السكري، مقاومة انسولين، الناس اللي عندهم الكوليسترول، اي حاجة اي حاجه، بصحة وراحه. وهنا قلت لكم غادي ندير الشيفلور. المهم انا بخرته، ما تسلقوهش حيت حنا ما بغيناش نقليوه باش ما يطلقش لنا الماء. بخروه، ما تبخروش حتى يطيب بزاف، يبقى شاد في راسو، يعني ملي كتضغطوا عليه ما كيتمعش، باش ما يتشتتش لكم. وهنا درت جوج بيضات، شوية د الملحه، القزبور ومعدنوس وثومه، غنزيد شوية د البزار، شوية د الكمون. المهم وغندير شوية د الهريسه. هذه القرعة الثانية في اسبوع. المهم بنات، انا زدت جوج بيضات صغار، جوج بيضات بلديين، درت جوج روميين وجوج بلديين حيت جاني البيض قليل. المهم زعيليكه ها هي. donc شنو غندير البنات؟ غنديرو داك السمن الحلو اللي كنا حضرنا. تقريبا درت معلقه كبيرة. انا راه ما درتش في هذا الخليط لا طحين لا حتى شي حاجة. المهم انا كنحاول ندير la façon زعما اكثر صحه. بسم الله. ها نتوما البنات، ملي كنبغي نقلبو شنو كندير؟ كنهز عاوتاني من البيض كنديرو الفوق هنا حيت كيهبط هذاك البيض في الاول، وعاد كنقلب باش يجيني كله وراه صحيه. OK، وهذه راه ماشي كمية شخص واحد باش نكونوا متفقين. تقدروا ديروها في الفران، ايوا الفران غيطلق لكم الماء حيت كيتعطل باش يتجمع داك البيض، كيطلق الماء. هذه هي الطريقة، وريحته يا سلام. هانتوما البنات راه طاب، بقى لي شوية البيض درتو هنايا بغيتش نضيعوه، ها هو هنايا. حتى حاجة ما كتضيع، كتعرفين حنان. شفتوا؟ وهانتوما بطبيعة الحال ما غاديش ديروها كل نهار. عرفتي انا فوقتاش ما كليتش الشيفلور مقلية، شحال ما كليتوش. من كنبغي شي حاجة بحال هكا كنكون عندي موجود عندي هاد. هانتوما كنت قلت لكم ما تسلقوش، ومن تبخروا ما تبخروش بزاف حيت الا بخرتو بزاف غيتشتت. روعه البنات، شفتوا؟ ها هو طايب، ها هو بنات. donc هنا نختم معكم الفيديو، بلا ما نزيد نطول عليكم. شنو وجدت معكم في الفيديو؟ اطباق اللي هي صحية كما تنقول لكم دائما. زعلوك ديالنا والصلصه. وكنتمنى الفيديو تنال الاعجاب ديالكم، تاخذوا منها افكار وجربوا كما قلت لكم الشيفلور بهذه الطريقة هذه، ما غتندموش عليها مرة في شحال من تشهى ولا تشهى وليداتك ولا انتي ولا راجلك. المهم هذا راه السمن الحلو، هذا راه حاجة اللي هي صحية ماشي مضرة بصحة وما كتحرقش، يعني كطيبوا بها ما كتحرقش. ها نتوما نوريكم على المقله، ها حتى حاجة ما كتحرق حتى حاجة. الا درتو الزبدة بوحدها غادي تحرق، لان كيكون باقي فيها داك السكر ولا داك اللاكتوز اللي تيكون في الحليب. فكيتحرق وتيكون فيها شوية ديال الماء فكتحرق. متفقين؟ يلا خذوا الزبدة وصوبوا le beurre clarifié وبقاو طيبوا فيه على تحمروا فيه شي حاجة اللي بغيتوها مرة في شحال، التحمار مرة في شحال، شي حاجة sautée ولا هذا، فوقاش ما بغيتو، بالصحة والراحه. حبيت، يلا bye bye.